السلام عليكم أعزائي المستمعين الكرام، ومرحبا بكم في قناة تجارب الاقتراب من الموت زيارات العالم الآخر. سأروي لكم في هذه الحلقة تجربة آن دبليو في الاقتراب من الموت، وهي من التجارب المميزة. تاريخ وقوع التجربة 8 مارس عام 2015. تقول آن دبليو: في 12 ظهرا أحضرت صديقتي مقالة في إحدى الصحف حول قوانين التبني التي تغيرت. لقد تم تبنيني 3 مرات عندما كنت صغيرة. آخر مرة تم فيها تبنيني كانت في فترة لم نتمكن خلالها من فتح أي ملفات طبية أو عائلية. لقد تم للتو تغيير هذا القانون، وكان ذلك في الأخبار، أي أن أفراد عائلتي البيولوجية مطالبون الآن بالتسجيل لدى الدولة، وسيكون بإمكانهم الوصول إلي. بدا هذا الأمر فوق احتمالي قليلاً. بدا أن حياتي كلها تتغير أمام عيني. لقد مرت 50 عاما من العيش بدونهم. لم تقرأ صديقتي المقالة، بل ذكرت بإيجاز ما يدور حولها، ثم بدأنا نتحدث عن طفولتي. ثم بدأ الأمر بآلام في الصدر. أمسكت بصدري لفترة بينما كنا نجلس ونتحدث. بدأت أفرط في التنفس، وشعرت كأن قلبي يخرج من صدري. فجأة أصبحت ضعيفة وباردة. كان الشعور بالوخز يمر عبر ذراعي بينما أصبت بالخدر والبرد. شعرت وكأن سيارة تشتم على صدري. كنت أرتعش بدون تحكم. ذهبت صديقتي لإحضار بطانية لتدفئتي، وساندت قدمي بالوسائد بينما كنت مستلقية على الأرض. وبينما كنت أصرخ من شدة الألم في صدري، ذهبت صديقتي لإحضار هاتفي للاتصال برقم 911، ولسبب ما أدركت أن شيئا سيحدث. حاولت منعها وأخذ الهاتف منها، ولكنني أصبت بالشلل. كل ما أمكنني فعله هو فقط الاستلقاء على الأرض. بدا كما لو كان لدي هذا الإدراك الفائق لكل شيء بداخلي وحولي. تساءلت عما يحدث لي، وعلمت أنها نوبة قلبية. سألتني صديقتي حين كانت راكعة على الأرض بجانبي: لماذا لا تريدين مني الاتصال بالمسعفين؟ لماذا لا تعتنين بنفسك؟ كانت تعلم أنني لست من محبي الأطباء، ودائما أعالج نفسي طبيعيا. عندها بدأت أشعر بالنعيم والسلام يغمرني في موجات من البهجة التي لم أشهدها من قبل. شعرت أن تمسكي وتعلقي بالعالم الخارجي يختفي. كان هناك استسلام عميق جدا بداخلي. قلت لها: أنا لا أخشى الموت، فقط دعيني أذهب. وعدتني على مضض أنها لن تتصل، وشرعت عوضا عن ذلك في الاتصال بصديقي يمكنني سماعها تتحدث معه في الغرفة المجاورة، كما لو كنت أقف بجانبها مباشرة، قائلة: إنها بيضاء كالشبح، إنني أفقدها، وقد وعدتها أنني لن أتصل بالإسعاف، هل يمكنك الحضور؟ في هذه المرحلة رأيت ذكريات من حياتي، وتولدت لدي مشاعر وأسئلة عما إذا كنت قد فعلت كل شيء أرغب فيه في القيام به في هذه الحياة. كانت لدي رؤى عن ابني وكيف سيتعامل مع وفاتي، لأنه مستقل بحياته وولد له ابن للتو. شعرت بالسلام مع أمر تركهم. شعرت بسلام تام مع أمر ترك هذه الأرض. كنت أفقد الشعور بالألم وأعود إليه، بينما تغمرني موجات النعيم والسلام. وبدا أن كل شيء يحدث في وقت واحد. كنت مدركة تماما أنني أبدو كما لو كنت في مكانين في وقت واحد، الأمر الذي أثار فضولي. كنت خارج جسدي ولا أزال في الداخل. كنت في كل مكان. كان بإمكاني رؤية ما بداخل بيتي وخارجه، بينما أنا راقدة مشلولة على الأرض. كانت صديقتي تتخبط بغضب. أردتها فقط أن تتركني وشأني. كنت أشعر بالفضول لمعرفة كيف يمكنني رؤية كل شيء عندما أكون خارج جسدي، كما يمكنني أيضا سماع كل شيء. وكيف يختفي الألم؟ هذا النعيم والسلام كان يغمرني بينما كنت أغيب عن الوعي ثم أعود.
لقد كنت مفتونة بهذا، لم يكن شيئا قد جربته من قبل. واو، هل كان هذا هو الله؟ هل كان هذا أنا؟ ما هو هذا النعيم المذهل والسلام الذي كنت أشعر به؟ كم أردت فقط البقاء في ذلك المكان. شعرت بهذا الاستسلام العميق بداخلي بينما كان جسدي مشلولا. كنت في سلام تام مع الموت. قبل أن تغادرني صديقتي، أتذكر أنها التقطت معصمي وهي تبكي بشكل هستيري. لماذا تفعلي بي هذا؟ ثم فجأة حل الظلام، لا شيء سوى السواد. أصبح كل شيء هادئا تماما. بدا أن التالي كان مراجعة للحياة. بينما كانت ذكريات حياتي تمر أمام عيني، ظهرت لي أشكال من الطاقة. لقد قدم لي ظل شخص أذيته في الماضي، وأظهرت لي الطاقة شيئا فعلته لذلك الشخص. لم يكن يظهر وجه الشخص، بل كان مثل هالة أو ظل. لقد أذيت ذلك الشخص، ولقد شعر بالألم، وتلقيت بالتالي طاقته في صورة ألم. لقد تلقيت الجرح. كانت طاقة دائرية تعيد تلقائيا ما تم إعطاؤه. كانت هذه الطاقة تدور ذهابا وإيابا، كما لو كان لديها ذكاء، وكانت تظهر لي ما هو صحيح. كنت المتلقي والمعطي. كان الأمر واضحا جدا بالنسبة لي. نحن جميعا مرسلون ومستقبلون لهذه الطاقة. أدركت في اللحظة التي كنا فيها واحدا أن معنى أعطي وسوف تتلقى كان في هذه الطاقة التي كنا نتبادلها مع بعضنا البعض، سواء كان الحب أو الأذى. إن كل ما أعطيته للآخر كنت حقيقة أعطيه لنفسي. أعلم أن هذا الأمر أكبر من استيعابه، لكن في الواقع تم إرشادي من خلال تبادل الطاقة حول كيفية عملها، ولم يكن ذلك مثل أي شيء مما تعلمته على الأرض. وبعد ذلك خلال عرض شريط حياتي سمعت أصوات صراخ وبكاء. ظهر لي ظلال 3 أشخاص، امرأة ورجل وطفل يبلغ حوالي 6 أشهر، حيث كان الطفل يجلس على فخذ المرأة. كان بإمكاني سماع صراخ الكبار بصوت عال بلا لا وبكاء الطفل. من الغريب أنني سألت: حسنا، ما هذا؟ من هؤلاء؟ ولماذا أرى هذا؟ على الفور علمت. تبين لي أن المرأة هي والدتي البيولوجية، والطفل هو أنا، والرجل يبدو أنه شخص من خدمات الأطفال. أدركت أنه يمكنني طرح أي شيء والحصول على رد فوري. كنت مفتونة بالردود الفورية التي تلقيتها. عندما رأيت الظلال وسمعت أصوات الصياح، عرفت أنها كانت اللحظة التي أعطتني فيها والدتي البيولوجية للتبني، وكان هناك الكثير من الألم والمقاومة لما كان يحدث لجميع المشاركين في الأمر. علمت هذا بعمق في داخلي. لم تكن هناك لغة، فقد تم عرض كل شيء لي بشكل طاقة ومعرفة. عن طريق التخاطر أعطيت الإجابات والمعرفة. كان ذلك هو المكان الرائع الذي شعرت فيه بالكمال والهدوء اللامحدود. في ذلك المكان الهادئ والآمن هناك معرفة أن كل شيء مثالي الآن. هذا مكان لا ينقص فيه شيء، حيث يوجد كل شيء. بعد هضم هذه الحكمة بعمق، أصبحت فجأة منغمسة ومتألقة بهذا النور الذهبي المحب. هذا النور المحب أحاط بي بالكامل، غلفني وعانقني كما تلف ذراعيها حول طفل رضيع. كنت منغمسة في هذا الحب وهو يدور حولي دورة وراء دورة. لقد حملني هذا الحب في عناق لا يوصف، لا يصدق، حميمي ومحب. لقد اختبرت معرفة عميقة جدا في كل جزء من كينونتي أنني محبوبة، مقبولة تماما ومثالية كما أنا. كنت مرتاحة تماما. كنت أسأل النور ويجيبني بتوارد الخواطر. إنه القبول الكامل، الحب الإلهي غير المشروط. بدأ الحب يتحرك خلالي واحتضنني. لقد تحرك في كينونتي واحتضن كل مخاوفي. كنت أدرك أن النور يعرف ما كان يحدث بداخلي وحولي،
عرفني الحب الذهبي عن كثب، كان هذا رائعا. بعد أن تلاشى كل شيء في هذا الحب كنت في سلام تام. كان هناك شعور عميق بالاستسلام والثقة. كان لدي معرفة داخلية عميقة توضح لي ما يجب أن أفعله لنفسي وللآخرين. لقد أظهر لي اتساع الكون وطاقته كلها، الاتساع الذي كان بداخلي. كنت الكون وكان الكون بداخلي. إنه شعور مذهل بطريقة لا يمكن وصفها. وبعدها وجدت نفسي في جسدي من جديد، ونهضت عن الأرض وربت على نفسي وأنا أصرخ: أنا على قيد الحياة. كانت صديقتي متعجبة وسألتني ماذا حدث. في شغف لمشاركة تجربتي معها طلبت منها أن تأتي وتجلس، ولكنها رفضت، فقد كانت غاضبة وظلت تقول: لماذا تفعلي ذلك بي؟ أنت لا تدركي ما فعلتيه بي. عندما أفقت بدا كل شيء أكثر إشراقا ووضوحا وحيوية، كما لو كنت أرى الأشياء لأول مرة مثل مولود جديد. لقد زرت هذا المكان المحب والهادئ والمبارك والجميل، والآن بدوت مكتئبة للغاية لعودتي إلى الجحيم. ماذا أفعل هنا مرة أخرى؟ كان هذا محيرا جدا بالنسبة لي. أشعر كأنني ذهبت إلى الجنة وعدت إلى الجحيم. أعلم أنني عدت لغرض مميز للغاية، وأنا متأكدة من أن كل شيء له علاقة بالحب. لذلك فمن باب أولى أن أتقبل الرحلة أثناء وجودي هنا، لأنها لن تكون إلى الأبد. شيء واحد أنا على علم به الآن: لا شيء يدوم إلى الأبد، كل شيء يتغير باستمرار. شيء واحد فقط ثابت، هو الله، هو الحب الذي خلق كل شيء على هذه الأرض. أدركت أنه عندما نعبر فإن الشيء الوحيد الذي سنأخذه معنا هو ما في قلوبنا. لقد أدركت أن الموت والولادة هما مجرد نقاط دخول وخروج من التجارب عبر الزمن، ومع ذلك فنحن الحياة نفسها. لم يعد هناك خوف من الموت. يجب علينا احتضان الحياة والموت والاحتفال بكليهما. كلاهما موجود ويجب تكريمه والاعتزاز به باعتباره الدورة التي سنمر بها جميعا. نحتفل بالولادة، نحتاج أن نتعلم الاحتفال بالموت أيضا. يبدو أن الموت هو إيقاظ من نحن حقا، ويبدو أن الولادة هي النسيان. علمت أن الاستسلام هو مفتاح الحياة. كنت أتعلم كيفية التخلي عن كل شيء في الحب. الانفتاح والسماح بتدفق الحب غير المشروط من خلالي كوعي محب. أثق بأنني محاطة بهذا النور الذهبي المحب الذي يدعمني ويحبني دائما. أنا ممتنة إلى الأبد. كل لحظة هي بداية جديدة، وأنا أنفتح على الحياة وأسمح للحب بالتدفق عبري وباستمرار، وأقول نعم بوعي لكل ما في هذه الرحلة والمغامرة المسماة الحياة هنا على الأرض. أرجو أن نبتهج ونحتفل معا في معرفتنا أننا محبوبون تماما كما نحن دائما وإلى الأبد. انتهت التجربة.